السلام عليكم شيخ ايكونوميست. كنتمنى تكونوا بخير. كنهضر معكم مباشرة من السونتر ديالنا سيونس لاند. يلاه سالينا الحمد لله لا سيونس ديال لاناليز ماتيماتيك. اليوم اللي كيسولوا على لوندغوا راه في تيماغا حدا البريفكتور صخيرات تيماغا. اليوم بغيت نهضر لكم بغيت نهضر معكم شويه على لا ميكرو ايكونومي، ليدا ديالها، الكونسيبت ديالها، الاكواسير هاد لا سيونس هادي، الانترفال اللي كتعالج هاد لا سيونس هادي، البروبليماتيك اللي كدير لا ريزوليوشن ديالها. بالنسبه للناس اللي نوفو في هاد لاني هادي، بالنسبه للبرونش ايكونومي جيستيون، وحتى بالنسبه للناس اللي مازال عندهم مشكل. لا ميكرو ايكونومي هي من الانتيتولي ديالها، من لو نون ديالها، راها اسم مركب ميكرو ايكونومي، اقتصاد مصغر. داكوغ، اقتصاد مصغر يعني ما كنشوفش واحد الاقتصاد ديال دولة معينة كاملة بلي زونتربريز اون غلوباليتي ديالها، بلا دوموند اون غلوباليتي ديالها. كنشوف واحد النموذج اقتصادي اكزومبلير ايكونوميك. داكوغ، نموذج اقتصادي اللي هو في لا بارتي الاولى اللي غتشوفوا في لا ميكرو ايكونومي في لا فاك، اللي هي لا بارتي الاولى اللي هي le consommateur. D'accord, les demandes اللي كيدير، d'accord, face لواحد البيان اللي هو x، دو بيان اللي هما x و y. d'accord, en fonction ديال الريفونو ديالو كنشوفوا لا رياكسيون ديالو ou bien les réactions ديالو، ردود الافعال ديالو انطلاقا en fonction من الريفونو ديالو و لي بيان اللي كياخد en fonction bien sûr encore une fois من لي بري ديال هاد لي بيان. داكوغ، و هاد الكونسوماتور اون ايكونومي كنعتبروه باللي راه راسيونيل او بيان عقلاني، خصو يدير واحد لو شوا اللي يحقق فيه لو ماكسيموم ديال ليتيليتي ديالو او بيان السعاده، المنفعه القصوى ديالو من خلال هذاك الريفونو ديالو اللي ما خصو يبقى فيه والو ابري هذيك لاشا بيان هذاك الدوموند ديال بيان اكس و واي. علاش ما يبقى فيه والو؟ اوبليجي، لانه اون بريالابل مسبقا راه الكونسوماتور مثلا كيخصص 30 درهم ان اتيديون. بقاو في ليكزومبل ديال ان اتيديون كيخصص 30 درهم الكونسوماسيون ديالو باغ جور. داكوغ، غادي يخصها مثلا عندنا لو ديجوني ديالو مثلا في البوفات، وعندنا الترونسبور ديالو. داكوغ، هاد لاتيديون هذا اللي هو الكونسوماتور ديالنا خصو هاد 30 درهم، هو راه نفترضوا بان عنده هو 100 درهم، ولكن 30 درهم كيخصها لا كونسوماسيون في لا فاكولتي ديالو. داكوغ، دونك 30 درهم خصو يدير بها الترونسبور و ديجوني ديالو في البوفات. دونك ديجوني نعتبروه هو اكس و الترونسبور نعتبروه هو y. داكوغ، دونك كاين اللي غادي يدير واحد الكونسوماسيون ديال 10 درهم في الترونسبور الي روتور. داكوغ، قريب من لا فاكولتي ديالو، و 20 درهم ما بين باغ اكزومبل بيزا اي كانات ليموناد. داكوغ، نعتبروها ديجوني. داكوغ، ان ديجوني. داكوغ، و 2 في الترونسبور. دونك ان ديجوني 20 درهم، و ترونسبور اللي هو 10 درهم، 30 هو دار الكونسوماسيون ديال الريفونو ديالو كونساكري لا فاكولتي او بيان المخصص لا فاكولتي، وحقق ليه لو ماكسيموم ديال ليتيليتي بالنسبه ليه هو. كاين واحد اخر
كيخصص 30 درهم ولكن ماشي اوبليجي باش انه يركب في الترونسبور. دونك هو قريب من لا فاكولتي، دونك هذيك 30 درهم نعتبروا بان قسمنا عليهم الغوفوني كامل ايدونتيك بحال بحال. هذيك 30 درهم كلها غادي يديرها ديجوني. دونك ليتيليتي ديالو المنفعه ديالو كلها غادي يحققها انطلاقا من هذاك لي ديجوني اللي غيدير في البوفات. باغ اكزومبل هذا غادي عنده في الايغريك اللي هي ترونسبور زيرو، حيت ما غادي ياخذ ترونسبور كونتيتي في ايغريك زيرو، وفي الكونتيتي في الديجوني نعتبروها هي مثلا هي 3 دو بيزا وكانيت. داكور باغ اكزومبل حققت ليه لو ماكسيموم ديال ليتيليتي. وهاد لي دو زيكزامبلير ما بين اللي غادي ياخذ ترونسبور واللي ما غاديش ياخذ ترونسبور راه عندهم لو ميم دوغري ديتيليتي، غادي يجوا فونكسيون دان ديفيرونس وحده لانهم عندهم ريفوني ايدونتيك بحال بحال. داكور دونك هذا قسم على الترونسبور ديجوني، هذا قسم على الديجوني كامل، ولكن ميم سي واخا هكذاك عندهم يوتيليتي وحده لان عندهم ريفوني واحد. دونك هادو حتى دابا شفنا الكلاريفيكاسيون توضيح على هذا الاقتصاد المصغر، وشفنا الرياكسيون ديال دو كونسوماتور داكور ميم ريفوني كيفاش يتعاملوا لاشا، كيفاش يتعاملوا بلاشا ديالهم لهاد البيان اللي هو ديجوني والسيرفيس اللي هو ايغريك اللي هو ترونسبور. داكور كنتمنى نكون وضحت لكم ولو القليل من الكونسيبت ديال لا ميكرو ايكونومي في البارتي كونسوماتور. ما قرا ان شاء الله بدي فيديو واحدين اخرين يكون فيهم دي كلاريفيكاسيون واحدين اخرين واجوبه على بزاف ديال لي كيسيون كيروجوا للطلبه في الاذهان ديالهم. دونك كنتمنى تكونوا كتستافدوا من القناه. غنخلي لكم راه كيف بالعاده اللين ديال لاباج ديال السونتر دو سوتيان ديالنا سيونس لاند ولاباج ايكولاند، وحتى لاباج ديالي اوفيسيال الا بغيتوها. دونك كان معكم نادر بروف دي كورس soutient le travail qui fait la différence. Tchalo Froscom, salam alaikum, ou début d'année courageux, بالنسبة لكم كاملين. Salam alaikum.